Bonjour، كي راكم الشيرات؟ ان شاء الله يا ربي كاع تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا معايا في la vidéo تاع اليوم. Alors اليوم بغيت نشارك معكم انطلاقاتي على اليوتيوب. ان شاء الله يا ربي نعجبكم، نكون خفيفة على قلوبكم. اذا عجبتكم ما تنسوش البنات خلوا لي abonner، تفعلوا الجرس باش كل مرة نخرج لكم، وما تنسوش خلوا لي j'aime على la vidéo، commentaire يكون شباب وزوين وحلو كيما نتوما صحاباتي. واللي بغات تنضم معايا في الانستغرام تاعي، في التيك توك تاعي، تما كاني à jour معاكم وعندي بزاف بنات تما كيبغوني ويتبعوني. Alors هنا خليت لكم البنات التيك توك والانستغرام تاعي le même nom مع la chaîne يوتيوب تاعي. مرحبا بكم. Alors بنات، اليوم راني رايحة للعرس. Alors بغيت نوجدوا رواحنا كيف كيف، نوريكم كاع les détails غادي. شوفوا، انا دائما سواء كون عندي عرس، مناسبه، خرجه، العفسة الاولى اللي نديرها هي الاولى كاع هي نروح نقي وجهي، نروح ندير un nettoyage هكا يكون شباب الله الله، باش au moins وجهي يولي يبان glowy، الماكياج تاعي يجيني شباب. Alors شوفوا واش غادي ندير. غادي ندير nettoyage de peau غير في الدار، يعني بصوالح في كل بيت موجودين. غادي ندير gommage في الدار، ندير تانيك le masque في الدار. على هذه البنات toujours انا في الانستغرام ولا في التيك توك toujours نقول لهم اللي نتهلاو في رواحنا باقل تكاليف. C'est pas obligé نروحو نشرو des produits غاليين ولا باش نروحو نتهلاو في رواحنا. قادرين soit نشرو des produits رخاص، يعني هكا يكونوا منتجات محليه، ولا نخدموا عفايس وحدنا في الدار، هكا نتهلاو في وجوهاتنا. Alors البنات، انا كنت ندير هكا gommage، ندير ماسك، نقلع تانيك، ندير épilation وحشي. ان شاء الله نوجدو روحنا باش نروحو للعرس. سما عندي الوقت اليوم باش نوجد روحي في غادي. شوفوا، انا كل ما يكون عندي عرس تلقوني دقيقة تاليه نجري retard، نماكي بالخوف باش نروح، شعري ماشي مكملاته. على هذه كل يوم قلت نوجد روحي بكري هكا باش نقعد هانيه، كي يجي الوقت على العرس غير نروح صاي. من داك كنت عارفه روحي بلي غادي ندير nettoyage وكاع، سما كي نوض غسلت وجهي غير بالماء، هذا ما كان. ودوك نروحو الشيرات باش نوجدو ال gommage اللي غادي نديره واللي دائما نديره واللي toujours تلقوني معتمدة عليه parce que vraiment شباب. سما العرايسات اللي عرسكم هكا قريبه ولا تبغوا ديروا nettoyage في الدار وحدكم ولا، تبعوا هاد الوصفات اللي غادي نبارطاجيوها معاكم. نسحقوا في ال gommage، شوفوا، نسحقوا القهوه، نسحقوا تاني زيت الزيتون، ونسحقوا تاني السكر. هادو ثلاث مكونات اللي غادي نديروهم في المقاشر. Voilà الشيرات، اني ابليكيت ال gommage نتاعي في وجهي. Voilà، غادي نخليه واحد 2 دقائق هكا. Après كيفاش نغسل ال gommage تاعي باش يعطيني ديك ال résultat الشابة بلا ما نهلك la peau تاعي، بلا ما نجرحها؟ انا نفخها غير بشوية تاع ماء، غير هكا à peine، ونبدا نغومي ونغسل. Bon، سمحوا لي، عندنا الحس بزاف في الدار، تما من عيا نسكت فيهم ما يسكتوش، تما سمحوا لي على هاد الحاجة. Alors قلت لكم نفخها غير شويه، après نبدا نغومي ونغسل، نغومي ونغسل، نغومي ونغسل، حتى نلقى روحي غسلت كاع ال gommage تاعي بلا ما نهلك la peau تاعي. Deuxième étape هي نروح ندير هاد ال gommage نتاع les lèvres، نقشر به les lèvres نتاوعي. ودرك شيرات نجيو l'étape تاع l'épilation. شوفوا، دائما l'épilation نديروها مور التقشير، يعني حتى نقشروا وجهنا باش نجو نديرو l'épilation. انا قلت لكم انا نقلع بهادو فلاميغو. شيرات شوفوا، فلاميغو jamais تخافوا منها. كاين اللي يقول لك يهيج الشعر وكاع. شوفوا، انا vraiment ما هيجليش كاع الشعر. عندي شعال وانا نستعمل فيها، عندي بزاف بزاف العوام انا نستعمل فيها. شوالا استعملوها شيرات بالطريقة صحيحه، ما تروحوش directement تقلعوا بها. تقلعوا بها حتى تقشروا la peau تاعكم، حتى تقشروا bien la peau تاعكم، ال visage نتاعكم، بعد روحوا استعملوا هذا الشفرة تاع فلامينغو، ما غادي دير لكم والو. شوفوا، انا نعطيكم واحد النصيحة ثانية على الخفيف. البنات اللي عندكم هذا الجل تاع l'aloe vera، une fois تحلوه روحوا directement حطوه في ال frigidaire directement. Bon، انا هنا ما فياش، بصح ان شاء الله غادي ندير على جال hydratation تاعنا. Voilà، سمعتوني الشيرات، قلت لكم باللي غير تحلوه روحوا direct حطوه في الفريجيدير، تخلوش برا الا خليتوه. نديرو الماسك. شوفوا، انا الماسك ندير فيه مغرف تاع المايزينا وندير فيه تانيك مغرف تاع الياغورت طبيعي، ال yaourt nature. Alors شوفوا، نجيب كيما هكا مغرف تاع المايزينا وندير تانيك مغرف من ال yaourt nature. Voilà، ونخلطهم bien. شوفوا هذا الماسك الشيرات لو كان داوموا عليه، شوفوا vraiment قوه. شوفوا، هذا اللي فيكم les taches، اللي فيكم الكلف، اللي فيكم اثار تاع الحب. اللي فيكم اي problème يعالج لكم شيرات ال problème اللي فيكم. شوفوا، انا نزيد غير شوية parce que راكم عارفين باللي المايزينا تنشف وتقل. شغل ديروه شيرات ماشي خفيف خفيف وثاني ماشي ثقيل. نديرو الماسك. شوفوا، ال masque toujours نديروه après le gommage باش يغلق لنا كاع المسامات. Voilà شيرات، وريت لكم كاع les étapes اللي درتهم انا avant ما نروح للعرس. يعني هاد les étapes toujours نديرهم كي تكون عندي خرجه، مناسبه، même si نكون قاعدة في الدار نديرهم deux fois par semaine. هاد la routine نديرها deux fois par semaine. هي الترطيب. شوفوا شيرات، انا نستعمل هادي نتاع ليساز، هادي بزاف شابه، hydrater super bien، surtout لي كيما انا عندكم la peau ناشفه. شوفوا، هادي ننصحكم بيها parce que vraiment hydrater علامه. راهي 4 وانا راني grave grave جيعانه. شوفوا، كاع راقدين، alors نروح نحمي شوية قهوة نشربها باش نكمل تحضيرات العرس. على بلي انا ملي يكون عندي عرس وانا نوجد ملي نوض انا نوجد حتى دقيقة التالية اللي نروح فيها للعرس. هيا نروح نوجدو قهوة حليب. هنا les tresses. شوفوا البنات، قولوا لي واش رايكم فيهم. شوفوا، انا قلت هكا ندير une couleur هكا تكون rouge parce que couleur تاع عرس. قولوا لي واش رايكم. شوفوا، انا حبيت. هذه قلت je préfère ندير غير هكا brume ونفحفح روحي به، وهذه hydrater بها les mains تاوعي، وهذا ما كان.